السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا في فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل لكلوك لكافة الأعمار، يعني لأي سن أو أي فئة عمرية، باستخدام قطعة واحدة من الكروشيه زي ما احنا شايفينها بالشكل ده. بتكون على شكل حرف التي زي ما احنا شايفين. كل المبتدئات تقدر تعمل أو تشغل اللكلوك ده بكل بساطة وكل سهولة. أي نوع خيط انت حابة تستخدميه مفيش مشكلة. أنا كل الغرز اللي هستخدمها عندي في اللكلوك دوت هي غرزة الحشو وغرزة المروحة اللي بعمل بيها الإطار. حابة كمان ما تشتغليش بغرزة المروحة في النهاية، يكفي بس ان انت تدخلي لون تاني، تشغلي بلونين مع بعض، تشغلي مثلا 3 أو 4 سطور بغرزة الحشو هيها. يعني هنستخدم غرزة الحشو بس لو حابين، بس تشتغلي 4 سطور او 3 سطور في البداية بلون تاني هيديكي شكل مختلف، يعني مجرد بس ايه التشكيل. القطعة بتاعتنا زي ما احنا شايفينها اهي. طريقة المقاسات اللي بحدد بيها اللكلوك او الشراب او الجوارب بتاعتي بحددها ازاي. احنا بنجيب المتر بتاعنا، وليكن ده طبعا المتر يعني ايا كان يعني، ونعتبر ان ده القدم بتاعتي اللي هو كف الرجل بتاعنا. هلف المتر بتاعي على المنطقة دي كده بالشكل ده، وعلى حسب ما هيطلع لي المتر بتاعي المقاس الدوران بتاع القدم نفس المقاس. وليكن مثلا قال لي 20 سنتي، نعتبر طبعا هو مش 20 دلوقتي، بس انا هعتبر ان هو ايه المقاس اللي طلع لي 20 سنتي. هقلب القطعة بتاعتي بالشكل ده طبعا، لان انا ببدأ من المنطقة دي، ببدأ من الجزء المستطيل ده. احنا لو قلبناها كده تبقى شكلها ايه حرف التي، اسهل لنا طبعا، لكن احنا الشغل بتاعنا بيكون كده. باجي هنا المنطقة بتاعتي دي بداية السلاسل بتاعتي، سلاسل البداية بتكون هي 20 سنتي، المكان اللي بيلف ايه بالشكل ده على الرجلين بتاعتي. وهو نفس المكان اللي بيكون ايه نفس المقاس على فكرة اللي بيكون تحت، هو نفس المقاس اللي بيكون اسورة القدم اللي بيدخل فيها ايه اللكلوك. طيب هنشتغل ازاي دلوقتي؟ احنا القطعة بتاعتنا اهي، هنعمل قطعة زيها بالظبط. زي ما قلت لكم اي نوع خيط تفضلوه. انا استخدمت النهارده القطيفة، واستخدمت خيط صوف متوسط السمك او سميك يعني نوعا ما بنفس سماكة خيط ايه القطيفة. كنت حابة اضيف الاحمر مع الابيض عشان كده اخترت اللونين دول. نبدأ نقول بسم الله الرحمن الرحيم. احنا مش محتاجين الأحمر دلوقتي. وهبدأ أشتغل. أنا المقاس اللي أنا عاملاه دوت اشتغلت ايه 16 سلسلة. احنا اتفقنا هنستخدم خيط القطيفة مع إبرة رقم 3.5 مليمتر. أنا طبعا هبدأ الشغل بتاعي. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. هسيب مسافة من الخيط، وهلف الخيط بتاعي حلقة على الهواء بالشكل ده، وهدخل في الحلقة بتاعتي ألف الخيط وأخرج منها. طرف الخيط القصير هشده، نقفل عقدة البداية. هشتغل 16 سلسلة. نقول بسم الله. ادي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16. ده المقاس اللي انا عملته زي ما احنا شايفين. ومش بعمل لسن معين يا جماعة، انا بشغل القطعة زي ما اتفقنا. بنحدد مقاساتها ازاي؟ طيب بحدد مقاساتها على اساس دوران القدم. طيب طول القطعة دي بتيجي قد ايه؟ بتيجي القدم نفسها، طول القدم نفسها. هرتفع سلسلة وهسيبها، وهروح للسلسلة اللي بعدها هدخل فيها واشغل غرزة حشو كده 1، وهشغل غرز حشو على كل السلاسل اللي عندي 2 3 4 5. بدخل طبعا في الضلع الخلفي من السلسلة لاني ما عنديش حرف في كامل. 6 7، وهكمل حتى نهاية الراوند. رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين القطعة بتاعتي بتكون بالشكل ده. علشان ارتفع للسطر اللي بعده، بس معلومة بس ملحوظة حابة اقول، لو احنا مش هنشتغل غرزة المروحة وهنشتغل بلون تاني قبل اللون اللي احنا بنستخدمه للشراب او للجوارب بشكل عام كلها، هنستخدمهم في البداية. يعني هستخدم اللون المختلف في البداية. يعني انا هنا عاملة الاحمر في البداية على غرزة المروحة، بس طبعا انا عشان عاملة غرزة مروحة في البداية
فانا طبعا بعد ما خلصت القطعه بتاعتي اشتغلت غرزه المروحه، يعني شبكت خيط جديد واشتغلت غرزه المروحه. اما انتوا لو هتشتغلوا بغرزه الحشو بلون مختلف على نفس القطعه بتاعتي، انا هشغل اللون الجديد في البدايه، وبعد كده هدخل اللون اللي هو اللي انا هشتغل بيه بقيه الشراب او الجوارب، وهكمل بيه عادي. يعني وليكن ان انا كده كاني بدات باللون الاحمر وهشتغل سطرين منه، وبعد كده هكمل باللون الابيض. ده لو انا مش هشتغل غرزة المروحة وهشتغل ايه اللكلوك بتاعي كله بغرزة الحشو. اما طبعا لو هنشتغل بغرزة المروحة يبقى هنشوف الخطوات بتاعتي اللي انا تبعتها كانت ايه. هرتفع سلسلة والف الشغل بتاعي الناحية التانية، وهدخل اشتغل بقى في حرف الفي عادي خالص. اشتغل غرزة حشو فوق كل غرزة حشو كده 2 3، وهكذا طبعا لغاية ما ايه اخلص نهاية الراوند لغاية اخر غرزة. ولما احب ارتفع للسطر اللي بعده هرتفع سلسلة والف الشغل بتاعي زي ما عملت هنا بالظبط، واشتغل في كل فراغ غرزة حشو، طبعا بما فيهم اول فراغ. هشتغل بالطريقة دي 6 سطور بنفس الطريقة. هكمل 6 سطور ان انا بشتغل غرزة حشو فوق كل غرزة حشو بتقابلني زي ما احنا شايفين اهو بالشكل ده، لغاية طبعا ما اوصل للنهاية. وفي النهاية برتفع سلسلة والف الشغل بتاعي الناحية التانية واكمل سطر كمان بنفس الطريقة زي ما احنا شايفين. هكمل السطر بتاعي وهرتفع كمان بعد منه 4 سطور وهرجع. رجعت لكم تاني وبالشكل ده كملت ال6 سطور بتوعي زي ما احنا شايفين. وزي ما اتفقت معاكم لو هتدخلوا لون جديد هيكون هو في البداية، وهيكون بعد كده بتكملوا بنفس لون الكلوك بتاعنا. طيب عايزين تعلوا اكتر من كده، طبعا دي المكان اللي هيكون ملفوف حوالين ايه الرجل نفسها. عايزين تعلوا اكتر من كده بتعلوا عدد السطور بتاعه الجزء المستطيل اللي في البدايه، لكن انا شايفه ان الطول بتاعه كده يدوب حلو يعني مظبوط قوي. لكن ان انتوا تعلوا او ان انتوا تقللوا فيه مفيش مشكله برضه. طيب في المرحله دي انا عايزه بقى اشتغل الجزئيه دي. طيب هشتغلها ازاي وانا المفروض ان انا في اول السطر هعمل ايه؟ هلف الشغل بتاعي الناحيه دي كده وهمشي بمنزلقة على كل الغرز اللي تقابلني. طيب انا معايا 16 غرزة، هنقسمهم ازاي يا رندا 16 غرزة؟ 16 غرزة يعني كام؟ 8 و8، 8 و8، يعني احنا هنشتغل 8 في المنتصف واربعة هنا واربعة هنا. اوكي، الرقم اللي بيطلع لي عدد الغرز اللي بيطلع لي على حسب طبعا المقاس اللي انت حددتيه بتقسميه 2، نص للجنبين دول ونص للجزئية اللي في المنتصف. طيب احنا دلوقتي هنشتغل، احنا اشتغلنا كده 1 2 3 4، وهدخل رقم 5 وهرتفع فيها سلسلة. طب ارتفعت السلسلة ليه؟ لاني في رقم 5 برضك بعد ما اشتغلت المنزلقة هدخل والف الخيط واشتغل غرزة حشو كده. 1 2 3 4 5 6 7 8. اصبح معايا هنا كام؟ 1 2 3 4. يبقى عندي 4 في البداية، 4 في النهاية، في 8 في المنتصف زي ما احنا شايفين. هرتفع سلسلة والف الشغل بتاعي الناحية التانية. خلاص الجنب ده انا سبته زي ما سبت الجنب ده، بس انا بدأت مشيت بمنزلقة لغاية ما وصلت للمكان اللي انا عاوزاه. وهنشتغل فوق كل غرزة حشو غرزة حشو كده. 1 2 3 4 5 6 7 8، وهكذا بقى حتى نصل الى طول القدم. البداية دي زي ما اتفقنا هي المقاس لطول القدم بتاعتي. هرتفع سلسلة والف الشغل بتاعي الناحية التانية وهشتغل على 8 غرزة حشو 8 غرزة حشو حتى ارتفع لغاية فين زي ما اتفقنا؟ لغاية ما اجيب طول القدم بتاعتي، وهزود كمان عليه سطر عشان خاطر المسافة اللي بتكون. يعني انا دلوقتي اللكلوك بتاعي هيكون فكرته ايه؟ هتكون فكرته ان انا هجيبه كده اهو. شايفين في عندي هنا سطرين في المنطقة دي باستثناء كمان طول القدم. يعني هنا عندي دي طول القدم، انا عايزه اعمل كمان سطرين زيادة على طول القدم. اتفقنا؟ يبقى هنرتفع الارتفاع اللي احنا حابينه لطول القدم. بنقيس طول القدم بتاعنا قد ايه. يعني مثلا انا حسب الارقام اللي انا حافظاها
المقاس الخاص طبعا بسن 3 شهور، من يوم ل3 شهور. بيكون طول القدم ده اللي انا فاكراه بيكون 10 سنتي، وعرض القدم بيكون 5 سنتي. دوران القدم كامل بيكون 11 سنتي. فانا لو هعمل مثلا 11 سنتي اللي هو دوران القدم كامل، هيبدأ اللكلوك بتاعي ب 11 سنتي. بعد كده هرتفع الجزئية دي طبعا زي ما انا حابة. الارتفاع بتاع الطول ده يرجع لك انتي، حباه قصير حباه طويل مفيش مشكلة. نرجع المنطقة دي هتكون هي زي ما اتفقنا. هنلاقي المكان ده هنلاقيه هو فعلا 5 سنتي، لو جينا نقيسه هنلاقيه 5 سنتي. هتيجي بعد كده ترتفعي بقى الارتفاع الطول ده هيكون 10 سنتي معاكي، فحسب جدول مقاسات القدم. انت ممكن تجيبي جدول مقاسات القدم، وان شاء الله في حلقة تانية برضك هحاول اشرح لكم واقول لكم ايه الاعداد والمقاسات الخاصة بمقاسات القدم. هكمل دلوقتي الارتفاع بتاعي بقى زي ما اتفقنا، مش هحدد لكم اي ارتفاع. هنكمل طول القدم زي ما اتفقنا ونزود عليها كمان، يعني طول قدم 10 سنتي هزود كمان عليه سطرين بالطريقة دي، او طبعا هنقول سنتي، هنزود كمان سنتي على طول القدم. وبعد كده هرجع لكم. رجعت لكم تاني، وبالشكل ده انا كده خلاص ارتفعت الارتفاع بتاعي زي ما اتفقنا، اللي هو بيكون ارتفاع طول القدم مرتين، وبزود كمان عليه سنتي بالشكل ده اهو. في المرحلة دي هنضيف بقى ايه اللون التاني لو هنشتغل بغرزة المروحة. سيب مسافة من الخيط، هلف حلقة على الهواء بالشكل ده. هدخل في اول غرزة، هدخل في الحلقة بتاعتي ألفها عقدة بداية زي ما احنا شايفين، وأسحبها من الحلقة هنا. معايا كمان طرفين الخيط اللي مش هشتغل بيهم بالشكل ده في ظهر الغرزة اللي هشتغل. هرتفع سلسلة في نفس المكان، هدخل وأشغل غرزة حشو، هلف الخيط على الإبرة في الغرزة اللي بعدها، هدخل واشتغل 5 عمود بلف. ادي واحد. غرزة العمود بتكون معايا حلقة، بلف الخيط على الإبرة بيبقى معايا حلقتين. في الفراغ نفسه هو هدخل ألف الخيط وأخرج، أصبح معايا 3 حلقات. ألف الخيط وأخرج من حلقتين، بقى معايا حلقتين. ألف الخيط وأخرج من حلقتين، كده 2 عمود بلفة في نفس الفراغ تاني. 3 4 5. هروح مباشرة للغرزة اللي بعدها واقفل بغرزة حشو بالشكل ده اهو. تاني اكرر، هلف الخيط على الابرة، هروح للغرزة اللي بعدها. وطبعا لو الخيط بتاعي سمكه رفيع، يعني الغرز قريبة من بعضها، هتسيبي غرزة او غرزتين وتروحي تشتغلي في اللي بعده. بشتغل ادي واحد، انا عشان هنا عندي المسافات كبيرة. 2 3 4 5. شوف بقى غرزتي بترتاح فين اهي. الغرزة دي طبعا اللي بعديها احنا سيبناها اهي بالشكل ده. هلف الخيط واروح فين عشان اريح الشغل بتاعي اهو. المسافة اللي عندي دي اول واحدة، ادي واحد 2 3 4 5. نجيب شغلنا كده اهو المكان اهو، وادخل واعمل غرزة حشو، وهكذا المكان برضك الايدي ترتاح فيه. ادي واحد 2 3. انا هنا طبعا اشتغلت في واحدة وسبت واحدة. 4 5. واروح هنا واقفل بغرزة حشو. اتبقى لي 2 اهم، ادي واحد 2 3 4. واحنا كده في النهاية مش لازم يعني الخامس عشان ما تبقاش ايه زحمة، او اروح للغرزة اللي بعدها واقفل بغرزة حشو بالشكل ده اهو. الاطار الاخير بتاعي بالطريقة دي. المقص بتاعنا بنسيب مسافة من الخيط والف الخيط واخرج منه بالشكل ده. وطبعا ايه انضف الخيوط بتاعتي مرة كده
ومرة من الناحية التانية، لغاية ما ايه تخفي طرف الخيط بتاعك كله، ولو في زيادة قوي بتروحي قصة. الخيط الابيض بردك كده خلاص، بعد ما توصلي للطول المناسب بتاعك اللي انت حباه، سيبي مسافة من الخيط وتقصي. وبعد كده بسحب الخيط بتاعي من على الحلقة اللي في الإبرة بالشكل ده زي ما احنا شايفين. المرحلة اللي جاية كل اللي انا هعمله، هجيب حرف تي زي ما احنا شايفين اهو، هجيب طرف الشغل بتاعي بالشكل ده. عايزة البداية دي تكون مع البداية هنا، شايفين بالشكل ده. الطريقة دي هجيب إبرة وخيط، وهاجي هنا عند البداية دي اهي، هخيط الطرفين دول في بعض. نعمل بس ايه، نمتن البداية بتاعتنا بالشكل ده. هاجي مرة من هنا لهنا، ومرة من هنا لهنا، وهكذا. شكل بسيط جدا، مش هقول لكم تاخدوا ضلع امامي مع ضلع خلفي او ضلع خلفي مع ضلع امامي، او حتى الاضلاع اللي قدام بعضها، مفيش مشكلة. احنا بنخيط بطريقة سهلة وبسيطة، شكل بسيط جدا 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 وعفوي، مفيهوش تحديد لاي اتجاهات. مجرد بدخل بالابرة بتاعتي من هنا مرة، ومرة ارجع تاني من نفس المكان للمكان اللي بعده بالشكل ده اهو. بعد ما خيطت الجنب ده خلاص، هاجي بالشكل ده المنطقة دي، هجيب الجنبين كده على بعض، وهبدأ ايه هشبكهم مع ايه، هشبكهم مع اهو. شايفين اهو. هاجي بقى اخيط كده. اهو. وهاجي هنا اهو، واشبك بردك الطرفين دول في بعض. ده طبعا هتثبته كويس جدا. انا بس عشان وقت الفيديو مش يمكن بثبت قوي او سريع، يعني باخد مسافات واسعة مع بعضها. احنا طبعا بقدر الامكان هتضيقوا المسافات ما بين ايه الغرزة وبعضها.
وباجي هنا اهي القطعة دي وبخيط اهي الجزئية دي مع الجزئية دي. بشكل بسيط جدا بالطريقة دي. في طريقة خياطة تانية ان انتي بتاخدي من هنا اهو كده وبتاخدي الضلوع من هنا وتشدي بالشكل ده. انا كده في النهاية طبعا بقفل الشغل بتاعي خالص. بيكون ده الشكل بتاعي. طبعا انا هقلبه الناحية التانية. رجعت لكم تاني وكده الرجلين بتاعتنا اهي حشيتها فايبر زي ما احنا شايفين بالشكل ده. بتكون ده شكلها بعد ما بنقلب طبعا الجوارب بتاعتنا او اللكلوك بتاعنا والفايبر بتاعنا اهو. كمان الجزئية اللي فوق دي لو حاسينها طويلة ممكن نعمل كده الشكل ده اهو. بيكون شكل اللكلوك بتاعنا زي ما احنا شايفين اهو بالطريقة دي اهو. الابرة بتاعتنا اهي انا لسه سايباها حتى بالطريقة دي اهو. اللكلوك بتاعي شكله بسيط جدا وسهل زي ما احنا شايفينه. دي كانت فكرتي النهارده. اتمنى يا رب انها تنول اعجابكم. لو عجبكم الفيديو اعملولي لايك وشير وسبسكرايب واستنوني في فيديو جديد من